والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على حي على حي على حي على الله أكبر لا إله إلا الله